يا رمضان هبل الحاج والحاج هبل وليدو، يا بنغشو عليك كرشو غلبو رمضان. يا كل يوم يجيب حكاية ويجيب حكاية جديدة، طروش في السوق هبليتو الشمة والدخان غلبو رمضان. يا اختو طمعت فيك وجات اليوم تحاسب، يله في كليتو مسكين والدنيا غلباتو. يا ديما يتمتع ويحب مسكين يديسر، هبلوا الكريدي والبوشي صبلوا للدار غلبو رمضان. بعد سيدي من دارو يبيعوا على جكارو، هي حيرة في الكوزينة مع خاوتها والدراري. بيبي زيد عليها صم على صبخ خليها صغيرة وربي صبرها، يبغي المشاكل في الدار غلبو رمضان. يا رمضان هبل الحاج والحاج هبل وليدو، يا بنغشو عليه كرشو غلبو رمضان. يا كل يوم يجيب حكاية ويجيب حكاية جديدة، طروش في السوق هبليتو الشمة والدخان غلبو رمضان. السلام عليكم. مليح الخلع مليح، قالوا مليح. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هنا تاع الحجامة ياك؟ نعم. قالوا لي مليح للركايب يداوي. هكذا راهم يقولوا. هاو مليح، ما عندك والو يا اخي، لا السكر لا la tension، vertige ما كاس. هيا ça va، هاو لازم له، هاو لازم له حجامة. الطب لحقنا للوقت وين لازم نديروا له الحجامة. شوف تاع الكرومه، تاع l'arthrose، l'arthrose 200,000، وتاع الكولون 400,000. بصح هو قال لك عندي الخلعة. الخلعة و l'estomac 600، هذوك يمشوا كيف كيف، يروحوا كيف كيف. الطب يتبع هكذا الحجامة. ولا نديروا له فوطه نارية. ها بصح درت له الحجامة لازم دير. هو ندير له واخا، mais الفوطه النارية لازم توجديها لنا. ايه ديرها. hop تنفس. voilà نفس مليح. نديروا له في رجلو. voilà ما تقلقش ما تقلقش خويا. تقلقش، تتنفس. hop voilà درت هكا. هوبا ما حبيتش تما، ايوا ما حبيتش تما، وقال لك انا درت في ال mollet. واو يا تمشي. هو دوك تطلع، دوك تطلع. اش بيكي؟ الموهبة تاع الخدمة تطلع. هو تطلع. hop تنفس في ال mollet، في ال mollet سفيان. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. الله يسلمك الحاج. الله يسلمك. الخير خويا، واش لاباس؟ انتم ملاح؟ هنا تاع الحجامة الحاج. نداوي. ناوي نداوي يا خفيفة، ما نداويش. مرحبا. تريح. انت ما قالوا لكم هذا يدير الحجامة الطفيل هذا؟ تعرفوه؟ لا لا شكروه لي. شكروه. سمعنا به باللي مليح. ايه واش تداوي انت؟ وعلاه تداوي؟ انا واش نقول لك، مع الكبر الركبة شغل كيفاش نجيبها لك، شغل les directions هذوك les rotules direction خاصوني فيها. ايه وهذا اللي رجع لك rotule direction. قالوا لي يدير الحجامة، يدير الحجامة باه ما، وثاني كانوا شرطوا لي واحد الحوايج قالوا لي est-ce que تعرفوا انت؟ انا شكروه لي الحاج، ما نعرفوش. يو هذا ولا كان عندك rotule فيها ال direction، هذا يودر لك la direction. انتوما غير تدزوا برك وتتبعوا في الناس، يقولوا لكم واحد يقطع العرق لاسه تروحوا ليه، يقولوا لكم واحد يدير الحجامة تروحوا ليه. ما فهمتش انا، ما سقسوا ما تندبوا ما والو. دوك انت راك هاك عندي هنايا في دار، وانا راني عارف واش راح صاري، وهذا الهم همي، وهذا الطفل راهو بني، وهذا راهو سفلوت، وهذا راهو دجال، وهذا راهو سراق، وهذا راهو خطاف، وانتم غير تتبعوا. روح للطبيب اخوي، كاين طبيب تاع العظام الله يبارك، كاين السبيطارات. دير كي يقول لك الطبيب راه ما عندك والو، دير سكانير، دير l'IRM، ذيك الساعة روح دير نحي المتابيه ولا ارقي ولا ذبح تروس ولا الاخر. ها روح تروح، روح ما تزيدش تتبع الهضرة هذه. هذا الطفل راهو كذاب، راهو عمره قرا ما يعرف يدير والو. انا نقولها لي انايا، انا راني نعرف، راهم الناس ينصبوا عليكم، انا راني حشمان كي لقيتكم عندي في داري، اقسم لك بالله غير حشمان. روح خويا روح. يا ودي نقول لك الحاجه، والله غير راك صادق في كلامك، انا غلطوني. روح. يا لطيف، يا لطيف، يا لا روتين لطيف. لا والو. وانت واش دير ثاني ان شاء الله؟ واش خويا واش تحوس دير؟ خلع عندي. يا وهذا والله لا زاد لك الخلعة، نقسم لك بالله غير يا ودي راني حشمان، والله غير عدت حشمان. تجي داخل لدارك تلقى ناس مسطالين، فاتح لك عيادة، فاتح لك الاخر، يعني هذا ماشي تمسخير خويا. روح تداوي، انت عندك problème تاع l'estomac، انت ما فهمتش ولا انت كرشك راهي كبيرة، روح شوف gastro، شوف gastrologue يعطي لك يجبد لك الخلعة من كرشك، راك تاكل ياسر، وكي تاكل وتتعمر يعني يجيك الخلعة، تولي كي تاكل شخشوخه وتاكل يجيك تهدريف، تبات تدور، تبات تجغبل، تبات تهلوس. روح ابني روح شوف الطباء، دير راديوات، خلك الصواد، خليك من الجغبيل هذا. الله يسترك. انت عندك problème تاع الاخر جاي دير فيه. انت سي مبروك والله غير راك مدوخني يا اخي، عندك البومبا تاع l'essence انت الله يبارك. انا قالوا لي يدير الحجامة مليح طبيب سفيان، جيت لعنده. ولا يدير لك هذا يقطع لك، واش يقطع لك؟ واش عندك باش يدير لك؟ على وين ناحية؟ نديروا الحجامة كيما راهم لا يديروا. دير الحجامة تاعك، واش قالوا لك بيك؟ ما عندي والو، بصح حبيت ندير الحجامة. يوم باش ما نشوف. يعرفش يديرها، والله ما يعرف يديرها. على حسب واش سمعنا برا قال لك يدير مليح. ما يديرش. انا راهو بنيه مبروك، هذا راهو بني وهذا هذا كبار. ابنك؟ هذا راهو بني وراهو مسفلت، راهو نصاب، دوك راني حشمان. هذا وين عرفتك انت الحاج الاخضر. هاني ظل عندك يا سيدي. ايه الله يبارك. وانت عندك الله يبارك. الكاميوات وظل تقول لي عندي العين، وقت الله تقطع العين يبارك. عندك. الله يبارك. روح السي مبروك، روح داوي على روحك، روح شوف ندير ربي يسترك وربي يحفظك. بارك الله فيك الحاج، والله غير شوف ربي يحفظك عندي ويسترك. الحجامة. وانت بنيتي واش؟ حاج لك حاب تجوز انت الاول. ان شاء الله. وين نجوز بصباح وانا نهضر لك وتقولي لي نجوز؟ يا اخي راني هضرت معاك قلت لك راكم عندي هنا. حاولتم كاع واش باش بيك نجوز. انت؟ واش بيك؟ الحاج انا جيت على جال الضنايا، والسيد راهو مصوفي ناس بزاف، اللي جا عنده رفدت وراهي بولادها ولاباس عليها. انا نقعد الضنايا. حبيت تجوز نخليك تجوز. ما تظنيش ولا واش؟ ايه الحاج. قداش سنة عندك زواج؟ عندي واحد 5 سنين. وراك جاي عنده ان شاء الله يدير لك الحجامة باه تظني. ايه ان شاء الله. وراح ما تبيلي في الكبار، وكون تروحي لعنده غير راجلك ويهرب. يا لطيف. يا والله يهرب راجلك، يولي ما عندكش الراجل مش الاولاد. المشكلة الضنايه تلقايها، بصح على راح الراجل تقبضي ثم روحي للترك على روحك، ولا روحي مكاين الدواء يديروا هذاك روحي بنتي روحي، والله ما لقيتي راجلك هذا يدير لك الضنايه هذا. يا لطيف. تي الناس مهابل خلينا نطب، خلينا نعلم، والله لا رايحين فيها هكملوا في تي مهابل، خرجوا عليا، يروحوا واحد ما يقعد عندي هنا. يلا تنفس مليح، تنفس مليح. Hop هيا يلا نديروا له فوطه نارية، وجدي له وجدي له. شكون؟ اه oui باش يا يروح. راه يستنى السيد تاع فوطه ناري، واش بيك؟ اه oui. إيه. اي اما لا خلاص. نروح نلحقو. اه oui روحي هيا روحي. خلاص. بالشفا عليك خويا. فوطه نارية. شو قلتي؟ فوطه ناريه. فوطه نارية، راهو ثم الداخل الشيطان هذاك، راهو ثم ولا وين راه؟ راهو داخل. تقولوا انا اللي ندير الفوطه النارية، انا ندير الفوطه النارية ونحط لك الفوطه فوق روحك ليه النار، وانت ندهنك بالفوطه النارية اللي داخله معاه، تمشي معايا ولا معاه؟ مسربست لي الناس هنا كل يوم طرطيقه. وين قريتي انت وقرا هو؟ فهميني برك. ها، راحوا les clients، راحوا les clients يا بابا، راحوا les clients. les clients، تهضري في les clients. شت، روحي لهنا، ما تهضري والو. دور دور، دخلي قدامي، دخلي قدامي. شت، امشي امشي من. ايوا كيف ندير له انا؟ واش واش الشيخ؟ واش راك داير لي هنا؟ ايوا ندير والو، انا داير تاع الحجامة. نوض نوض خويا، سترك ربي، نوض نوض نوض، الله يسترك، روح واش تروح. كاين؟ نوض، واش من بعد دوك نقول لك نوض نوض وليدي. ما خلصش. غادي يروح بلا ما يخلص. ايه. روح دوك يخلص، دوك يخلص، روح سترك ربي. وكون راك عبت ولا كش ما صرالك على تحسب عليا. الحمد لله الحمد لله، هاك داير لي مغسله تاع الموتى هنا بعيد الشر. وش هي هذا سفيان؟ وش هي هذا؟ وش هي هذا خويا؟ وش هي هذا؟ وش هي سفيان؟ وش هي هذا الفيلم؟ غاشي برا قلال الشعب. وش هي هذه الحجامة؟ منين جاتك صاحبي هذه؟ وش من قريت انت وقتاش ولات عندك الحجامة ودير للناس المرضى؟ واحدة جاية تقول لك، واحدة قالت لك ندير للزنايا، واحد قال لك بل الزهر، واحد للكبده. وش هي هذا؟ انت منين تعلمت هذا الشيء يا سفيان؟ يا بابا انت كون ديما تقولنا نوضوا تخدموا، نوضوا تخدموا، روحوا تقراو بالك تخرجوا طبا. انا هذه مانيش عارف، واقيلا جدي واقيلا كان يديرها الحجامة. انا قلت لك روح تخدم، ما قلتلكش ضربه واحدة ولي طبيب يا ابن عمي. لا لا، واحد عمره قرا عنده دبي يروح يسوق الطيارة، منين دير الحجامة انت؟ راهي قوانين هذه، راهي واحد يقرا عليها وطب وعلم. منين انت نص ترقد درت الحجامة انت؟ انا عندي موهبة، انا عندي موهبة، شفت بلي عندي les capacités، عندي دخلت في الانترنت غير شفتها كتب ومن بعد طب وليت نعرف نخدم. ايه شحال من واحد درت له يجي يقول لي يا سفيان والله يعطيك الصحة بريتني. يا ودي هذا ال danger يا بني، نلعب البليس هذه الحرفة تاع حرفه، كل حاجة عندها مالي. هذه الحجامة راه يقراو عليها الناس صح، جدود بكري كانوا يديروها بالخبرة، بصح surtout انت يا صاحبي لا اله الا الله محمد رسول الله، انت كل يوم ترتي ثم الحجامة. علاه يعني؟ علاه؟ انا حتى حبيت نفهم حاجة، انت بني ولا براني؟ لا لا بنك. صح. اه. وتخمم لي الخير. يا نخمم bien انا، واش بيك؟ والله غنحبك يا بابا، واش بيك؟ ما تحبنيش يا سيدي، الله لا حبيتني طول، لا تحبني ديري مشاكل. على بالك هذه انا دوك يجوا يدوني الحبس على جالها. بصح دار formation. اه. هذا دار formation. انا قال لي دار هذا formation. déformé، هذا ب déformation، راه ما عندوش formation. هذا راه ناقص عقل، ناقص فكر، ناقص كل شيء، راه مهدوه، هذا معدوه. ولا هذا normalement ممنوع يخرج لبرا، يدي يكتبوا بلاكا كي يتلاقى يا ودي يجرب هذا. والله ما تحبوا الرجال في هالدار. انا شوف، انا يعيطوا لي سفيان la main d'or، انا اللي ندير يدي، شوف نحط يدي في ظهره يبرى. la main d'or في السرقة هذيك نقول لك انا في الطراطق ولا خاطر هو تدور فيهم حجامة. يا اخي داري يا سيدي سقسيني، نضت اليوم كل يوم فكرة راك تهرج فيها. سيدنا رمضان ورانا صايمين، روح تصوم، روح تصلي، تفكر بالطراطق برك وتسرقها. انا déjà هذاك راح راحوا 600. خلي يروحوا 600، تبهديله هذه. انت يا محمد انا حبيت نفهم حاجة، انت يا اخي انت بشر. وعلاه bien sûr بشر، ها راني قدام. وتفهم، تخمم، ترقد يا اخي، راسك يخمم شوية، يقول باللي هذه تعرف تفرق بين النار وال danger، تفرق. يا بابا لو كان ما نعرفش كيفاش ندير حجامة ويجوا لعندي ولا chaîne تاع بيداتك، عباك عندي la page فيسبوك انستغرام 2 ملايين ونص. انا ما نلومش على الناس، الناس راهم خلاص، الناس دركا الوقت اللي رانا فيه يا الناس صاي الناس يهبلتها والله. وتلقى واحد واقف وتقول له هاك غير يتلاح ياكل بلا ما تعطي له حاجة، خلاص الناس راهي هرجتها. الناس ولات انا نخمم على روحي، انا نخمم عليك انت علاه يعني دوكا فهمني علاه جاتك فكرة دير حجامة باه دير صور؟ ما نلعبوا les boules bien sûr ندير صوارد. صح. ايه ندير صوارد، تشري كروسه n'avancer انا دوكا بالشعوذه. ولا هذه شعوذه. وغدوه تولي لي طالب، غدوه طالب ترقي تكتب، وغدوه دير ان شاء الله الحروز وكل فكرة. يسمى انت ما تحلل ما تحرم. انا بويك في هذا الدار ما سقسيت عليا وانت قاعدة معاه تتبعي فيه. دوك هي تعاوني. voilà راني l'infirmière معاه. والله غالب يا بابا نخلصنا عليهم كاع، على بالك شحال كاين من واحد. عباك تريسيتي هذه خطره يعيط علينا تريسيتي جات 3 ملايين، ومن بعد تقول لنا تريسيتي يضلوا 9. ايه تريسيتي وما يمصوا لي في الدم، انت تمص في الدم تاع الناس. والله قلت لك مص الدم تاع العباد. والله كون يطيح لك واحد هنا تصير له ميكروب ولا ما تعرف ما والو انت، وكان يصير واحد يحاسب علينا. راهم كل يوم يوروا الناس، واحد يقول لك داير الدواء تجغبل وتخلط الناس، راهي طب هذا. اسمع راهي الناس تقرا. شفت انا كنت نقول لك روح تقرا، كنت تقول لي لا لا، كنت تقول لي ما نعرفش نقرا العربية، ما نعرفش نقرا الرومية، ما نعرفش نقرا التاريخ والجغرافيا، ما نعرف نقرا والو. شديتك ياك انت قعدت سنة ثانية ما حبيتش تحرك، 12 سنة وانت في السنة الثانية. انت قلت لك ما حبيتش، صحابك الكل طلعوا، ناضوا شلاغمك ومازال تقول الف باع، يا شلاغمك طلعوا. حتى انا عندي يقول المدير يا روح ديه ولا نخدموه عساس عندنا، كرهوا منك يا سيدي. 14 سنة في كلاسه واحدة دوك نقصت لي الحجامة. خلاص دوك انا حبس سفيان حبس، اعطيني الحل. ما عنديش الحل، الحل اقعد يا سيدي. راني قاعد ونخلص دراهم يدخلوا، ما تحبس دراهم انت، ما فهمتش انا منين جيت. انا شادين 1001 غير اليوم برك. انت نقول لك حاجة، اسكتي ما تزيديش تهضري طول. انت راني تبان لي، انت تباني لي مريضه عقلية، تباني لي même انت معتوعه كيما هو التوأم تاعو بعيد الشر. هذا ي hypnotiser الناس الكل. انا حرت كيفاه يتبعوك الناس ويجوا. انا مرة وتكلخ لي. لا حول ولا قوة الا بالله. شوف ما تزيدش تعاود لي الفكر هذا، كل مهنة عندها ماليها، كل حاجة عندها ماليها. حبس عليا الجغبي تاع الحجامة هذه. ندير لك انا دوك حجامة انت في راسك، نجبد لك الافكار الخبيثة السلبية، ندير لك حجامة في الجبهة، نجبد لك مخك، والله ندير لك حجامة نقص لك كلش. إيه، دير formation عندي ودير حجامة. ما نديرلكش، انا عندي ال formation تاع كلش، اقسم لك ما نجبد لك المخ تاعك. عندك مخ فاسد، مخك فاسد حق ربي، غير عندك مخ فاسد. وتقول لي برا يا سبحان déjà اصلا راني موسوس، بالك ما عندكش كاع مخ نتاعي، parce que اللي عنده مخ بن عمي على الاقل يخمم، انت ما عندك لا مخ لا والو، كل يوم تخرج لي فكرة، لا ما رحتش سطلتها تشكرها، لا ما شكرتهاش تصلي، لا ما تصليش تسرق، لا ما يا ودي ديرهم المحرمات الكل ديرهم، ترى جاب لي ربي استغفر الله يا ربي، الشيطان كي يشوفك يبعد. بابا نقول لك صح، نهار ندير الدراهم بعد ما تحوس عليا، انا رايح دوك. شوف انا راني مول الدار، ما تقول لي رايح مالو، انا اللي راني خارج نسقم الامور تاع لا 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 لا، لا ما لا انا اللي نروح. قلت لك ما تروحش، تقعد هنا. وين تروح؟ ما تروح مول، تقعد هنا، انا ندبر راسي. او والمرضى كيفاش؟ المرضى هو يداويهم. كيفاش هو يداويهم؟ دوك نتبهدلوا مع الناس، نخلصوا ولا نرجعوا الدراهم؟ عباك بلي انا déjà صرفتهم. اسمعي دوك هو راح، انا ما رحت، ما خدمت ما قعدت. شوف باش ما تروحليش لاما جوزي انت ندير لك حجامة gratuite. انت مريضه؟ لا مريض. لا لا والله غير مريض، خاصك بولون. روح نشوف هذوك اللي راهم برا مساكن كش ما يدير لهم. مريض. ندير روحي وخلاص انايا، هيا ندير الحجامة ستر روحي باش ما تروحليش لاما تعرف سوالي. نوريكم سفيان شكون سفيان. hop بسم الله. لا هكذا الافكار يزيدوا الافكار. hop وراسي كبيرة. hop يما.